إن أعمالي وآثاري ستحمل إلى الأبد سر عظمتي، ولن ينال أحد مني على مر العصور. في رحلة أبدية لا تعرف حدوداً، يأتي هذا الملك مثل النهر الخصيب، رمسيس الثاني. سبب الأقدار السعيدة لمصر، تجتاحه ذكريات الطفولة السعيدة بالأقصر. مجد الانتصارات في قادش، حلم الإمبراطورية الكبيرة. بدأ رمسيس الثاني مهام حكمه لمصر في عام 1279 قبل الميلاد بخطوة تنم عن ذكاء شديد، حيث أمر بتشييد عاصمة جديدة في القسم الشرقي من الدلتا أطلق عليها اسم بيت رمسيس، وتقع في ضواحي تانيس أو القنيطرة. أهلا بكم. الطب المصري القديم مصطلح يشير إلى الطب في مصر القديمة في الفترة من القرن الثالث والثلاثين قبل الميلاد وحتى غزو الفرس لمصر عام 505 قبل الميلاد. هذا الطب كان متقدما للغاية، لأن الحضارة المصرية القديمة لم تكن حضارة أهرامات ومعابد ومقابر فقط، ولكنها كانت حضارة برعت في مجالات كثيرة، وعلى رأس هذه المجالات الطب. الطب في مصر القديمة كانت له مدارسه الخاصة، كان له معلموه المتخصصون، وكانت له تخصصاته التي تشبه لحد كبير التخصصات الطبية في وقتنا الحالي. عن الطب في مصر القديمة نتحدث في هذه الفقرة مع ضيفنا الكريم الدكتور محمود المحمدي عبد الهادي، وهو أستاذ مساعد علم المصريات ووكيل المعهد العالي للسياحة والفنادق كينج مانجوت. أهلا بك دكتور محمود. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بحضرتك، سعيد جدا بتواجدي مع حضرتك النهارده، واسمحي لي ان انا احيي اطباء مصر كلهم بيوم الطبيب 18 مارس، واقول لهم انتم خط الدفاع عن المصريين في الامراض، انتم الجيش الابيض، لولا انتم لكان انتشار الامراض في مصر، فانتم من لكم الجينات المصريه التي تورثتوها من الطبيب المصري القديم الذي كان يسمى باللغه المصريه سينو، أي نازع السهام، أي نازع الأمراض، أي نازع الألم من أجساد المصريين. أهلا بحضرتك، ومن ضمن صوتنا وصوت حضرتك وكل عام وأطباء مصر بألف خير. دكتور محمود، يعني الثقافة المصرية القديمة ارتبطت كثيرا بفكرة السحر والتعويذ، ولكن في نفس الوقت أو على الرغم من هذا المعتقد الراسخ برع المصري القديم في علم الطب، برع في الطب كعلم، وبالتالي كيف تفسر هذا الأمر يا فندم؟ لم يكن الطبيب المصري دجالا أو ساحرا أو مشعوذا، لكنه استخدم بعض الكلمات كالعلاج بالطب النفسي. وثبت حديثا دلوقتي لما المريض بيروح للطبيب والطبيب بيتكلم معاه ويدعي له أو يقول له بعض الكلمات الخاصة بالشفاء، ده بيساعد على تحفيز الاميون، المناعة للدفاع عن الجسم ضد أي مرض. لم يكن الأطباء مشعوذين أو سحرة، لكن كان علم الطب هو علم متخصص، حتى أن الطب في مصر القديمة كان علم وفن. هو فن، أولا هو فن استعادة الصحة عند المصري.
كيف لك أن تتخيلي عندما يرى المريض أنه صحته تتحسن عندما يتناول بعض الأدوية، فكان يعتقد أن الطبيب هو ساحر. وعلم بأن المصري القديم استطاع أن يعرف علوم الفارماكولوجي أو علوم فن تحضير الأدوية، فكان له دور كبير جدا في تحضير الوصفات التي تقوم بعلاج الأمراض ومكافحة أي مرض موجود. نعم، هو يقال يا فندم يعني المصري القديم كان بيعتقد كثيرا يعني في الأرواح الشريرة، في يعني غضب الآلهة وكل هذه الأمور، ولكنه في نفس الوقت المصري القديم برع في علم التحنيط أو برع في فن التحنيط، وبالتالي كان عليه يعني أن يتعرف أو أن يعرف الجسد البشري وأجزاء هذا الجسد. يعني كان عليه أن يربط العلم بالروحانيات كثيرا، وبالتالي برعوا في علم الطب. هو بالنسبة للحضارة المصرية هي حضارة دينية، فكان استخدام كل العلوم لخدمة الدين اللي هي كان الإيمان باللي في حياة أخرى بعد الموت. فلما قدر المصري القديم يوصل اللي فيه سر اسمه سر التحنيط، وفي مراحل للتحنيط وفي أنواع للتحنيط، استطاع الإنسان عن طريق هذا التحنيط أن يعرف علم متخصص جدا وهو علم التشريح. لما بيخرج الأحشاء الداخلية ويطلق عليها أسمائها، وعارف ان كل عضو من أعضاء الجسم الإنسان ليه وظيفة معينة، فكان لها دور كبير جدا في الحفاظ على الجسد ضد التحلل، وايضا اكتشاف علم التحنيط او فن التحنيط كان له دور كبير جدا في الحفاظ على الجسد اللي هيكون له دور تاني في الحياه الاخرى ويستخدمه في الحياه الاخرى اللي هي الحياه ما بعد الموت. صحيح. طب مؤسس علم الطب يا فندم في مصر القديمه حسب المخطوطات المصريه القديمه هو امحتب. من هو امحتب؟ امحتب هو وزير الملك زوسر في الأسرة الثالثة، وهو كان رجل مهندسا، كان رجل ذو علم، لدرجة ان اطلق عليه كان اسمه باللغة المصرية امحتب اي معنى القادم في سلام، لدرجة ان بعض الناس اعتقدوا ان هذا الرجل عبر المستقبل واتى من المستقبل لكي يعلم المصريين ما هو الطب، ما هو الهندسة، ما هو علم الفلك، ولدرجة ان هذا الرجل تم وضعه كهو اله للشفاء في الأسرة 26. أيضا هذا الرجل تم عمل تماثيل له، أيضا هذا الرجل تم عمل محراب له في معبد الكرنك حتى يزوره المترددين الطالبين للشفاء واللجوء إليه للتبرك بهذه الأماكن. لدرجة احنا ممكن نقول كمان اللي هو عندنا نفس العادة دي موجودة لغاية دلوقتي، اللي هي زيارة الأضرحة لطلب الشفاء أو كتابة خطابات الشفاء لبعض الأولياء. لما بنروح شوف مثلا الإمام الشافعي بتشوف الخطابات اللي موجودة بتتحط موجود، كل ده بيبقى زي ما قلنا في الأول هو طلب نفسي لاستعداد لهذا الشفاء أو استقبال الشفاء عند المصري. نعم. وبيقال حتى أنه تم عبادة هذا الرجل، ما بالفعل تم تقديسه في الأسرة 26 خاصة في عصر البطالمة. هو ربطوه بإله الطب عند البطالمة. ولما لكن هي عبادته فرضت أو ظهرت في الأسرة 26، وده كان هي في الأسرة دي كلها كانت عبارة عن أسرة لإحياء التراث الماضي أو إحراء الماضي. كل ما هي عبادات خاصة بالأسلاف كانوا يقومون بعبادتها والتبرك بها، لان حضرتك لما يشوف اللي هو هذا التبرك كان هو انقاذ لهم من امراض كتير. لكن عايز اقول لحضرتك على حاجه في الموضوع ده، يمكن من اهم المعبودات اللي ارتبطت بالطب المصري القديم هي المعبوده سخمت. واشمعنى اخترنا المعبوده سخمت اللي هي بتتمثل عندي في اللي هي زوجة الاسد، زوجة الاسد، لان بنشوف في زوجة الاسد اللي هي عندها اصرار ودفاع مستميت للوصول لهدفها، فربطوا هذه المعبوده بالطبيب، لان الطبيب المصري القديم كان دائما ابدا يحاول ان يصل الى فن الشفاء او الاستعداد للشفاء او الوصول الى الشفاء مره واثنين وثلاثه، فعلشان كده ارتبطت بهذا. يقال ايضا ان امحتب يا فندم هو مبتكر الكتابه الهيروغليفيه، الكلام ده صحيح؟ هو مش هنقول الكتابه الهيروغليفيه، هو الخط الهيروغليفي، انما القصه اللي موجوده عن الكتابه المصريه القديمه او الخط الهيروغليفي ان المعبود اتوم اللي هو رب الالهه نده الى اله الحكمه اللي هو المعبود تحوت اللي هو رب الحكمه، اللي هو بتمثل عندي في قرد البابون او بتمثل عندي في طائر ابو قردان، وطلب منه اللي هو يجمع له او يعدد له لغه اللي هي بتتسمى ميدو ناثر او اللغه المقدسه او ميدو كيمت اللي هي لغه اهل مصر. فامحتب اللي هو تحوت جمع له جميع الاصوات اللي موجوده اللي هي كانت 32 صوت، اللي شاف كل الاصوات اللي موجوده في البيئه اللي حواليه علشان يحطها كشفرات لترجمتها للعقل حتى تسمى ميدو ناثر او ميدو كيمت او لغه اهل مصر. نعم. أيضا يا فندم الطب في مصر القديمة كانت له منظومة، كان هناك منظومة طبية متكاملة، بمعنى أنه كان هناك مدارس لتدريس الطب، كان هناك معلمون
متخصصون لتدريس الطب، كان هناك تخصصات كثيرة للطب. حدثنا عن تفاصيل هذه المنظومة. طيب تعالي ناخد الموضوع واحدة بواحدة. نبتدي نعم. الأول ونتكلم عن المدارس الطب. كان يطلق على مدارس الطب في اللغة المصرية القديمة بيرعنخ، وبيرعنخ هي تعني بيوت الحياة. كان المصري القديم يتعلم فنون الحياة وفنون الطب في بيوت الحياة، فكان يتعلم فنون الحياة للحياة. فكانت بداية التعليم في هذه المدارس كان يتم اختيار الأطفال وهم عندهم من سن 4 سنين لسن 6 سنوات حتى يتعلمون نسخ الكلمات المصرية والحروف المصرية القديمة حتى يستطيعون قراءتها، وعندما يجيدون قراءتها ينتقلون إلى المرحلة الأخرى وهي مرحلة الكتابة ومرحلة تعليم بعض الدروس الأولية كدروس الكيمياء. حتى كلمة كيمياء متاخدة من كيمستري اللي هي كلمة كيمت اللي هي مصر أو الأرض السوداء. وبعد كده حضرتك يبتدوا يخشوا يتعرفوا على الفروع المختلفة في العلوم المختلفة حتى يصلون إلى مرحلة 16 سنة، وبعد كده يبتدي كل واحد فيهم عايز يشوف الفرع من الفروع العلوم اللي بيختاروا، وإذا كان مثلا فرع الطب أو فرع الهندسة أو فرع الكتابة، وبعد كده يتخصصوا. المدارس دي يا فندم كانت موجودة فين؟ كان حضرتك عندي 6 مدارس منتشرة على مستوى جمهورية مصر العربية. على مستوى مصر كان عندي مدرسة في منفس، مدرسة في إدفو، مدرسة في أخميم، هي مدرسة في منطقة فيلة. هي ديت كانت تسمى مدارس الطب، وكان يهتم بها جميع القدماء المصريين. حتى لما كان عندي شفنا الفيلم اللي موجود عندنا ورمسيس الثاني موجود، كان من أهم المهتمين بهذه المدارس. حتى كان هو بيكون حريص على نسخ الكتب اللي كانت موجودة اللي كان بيتم تدريسها، لأن كان يتم تدريس بيتم تدريس بعض الكتب كبردية إبرست، كبردية إدوين سميث اللي هي كانت خاصة بالبرديات المختلفة والأمراض المختلفة في هذه المدارس. هذه المدارس كانت ملحقة بالمعابد مش كده؟ بالفعل يا فندم. هذه المدارس ملحقة بالمعابد، وهي زي ما بنقول دلوقتي هي كأنها مدارس للطب أو كليات للطب، وأيضا كان يلحق بها أيضا بيوت للنوم المقدس. وهذه البيوت النوم المقدس كان مستشفيات عندنا، وكان بيتم استخدامها في طلب الشفاء. حتى إذا كان مريضا يعاني من بعض الأمراض كان يأتي إلى هذه البيوت أو بيوت النوم، وكان يتم استدعاء الطبيب للحضور إلى هذه الحضور للكشف على الطبيب. ويمكن أقول لحضرتك كمان من مهارة الطبيب المصري القديم قبل ما ننتقل على الفروع الطب المصري القديم، كان عندي من مهارة الطبيب المصري القديم اللي هو قدر يعرف اللي هو ازاي يفحص الطبيب او اللي يفحص المريض ويشخص المرض ويبتدي يعالجه. حتى كمان طرق الفحص بتاعته كانت مختلفه. كان بيتم الاول بالنقاش، يمكن احنا بنشوف دلوقتي بيتم النقاش بين الطبيب وبين المريض، وبعد كده حضرتك ينتقل على يبتدي يفحص الهيئه العامه، بيبص لعينيه، بيشم الانف، بيشم الفم، ويبتدي يقوم يبتدي يعمل عمليه الجس، يشوف النبض، يشوف حضرتك اذا كان نقر على البطن، وبعد كده يعني تقريبا نفس التكنيك المتبع حاليا. بالفعل. انا هقول لحضرتك كمان على حاجه، يبتدي بعد كده يشخص، يشوف هذه الاعراض ويبص عليها في الكتب الطبيه، اذا كان هي نفس الاعراض اللي تتوافق مع الكتب الطبيه اللي موجوده، يبتدي يشخص ويبتدي يصرحه، يقول له انت عندك مرض كذا، او مثلا عندك هذا المرض انا هستطيع اعالجه او هحاول اعالجه او مش هقدر اعالجه. وبعد كده بيبتدي يكتب الوصفات الطبيه وفقا لما قرأه وسجله ودونه في البرديه الطبيه. لكن كمان يمكن عندنا كمان الطبيب المصري اقسم اللي هو يستر عوره المريض. كنت لسه هسأل حضرتك في حاجه اسمها الكود اوف ايثكس، اخلاقيات يعني المهنه. هذه الاخلاقيات اللي هو بيحلف عليها وبيقول قسم ابوقراط اللي احنا بنقول عليه قسم حددها المواطن المصري القديم والطبيب المصري القديم والتزم بها بالفعل. وبالتالي كنت يعني على وشك السؤال ما هي بنود يعني هذا الكود؟ عدم افشاء اسرار المرضى، عدم سطر عورات المرضى، عدم النظر الى محارم او اللي هو نساء البيت الذي يدخله الطبيب. وكان الطبيب صريح مع المريض، وكان يعامله كمعاملة الأخ، الأب، الابن. حتى أن الطبيب كان المريض كان يستريح بالكلام مع المريض. ومن هنا يبتدي فكرة العلاج النفسي اللي أنا اتكلمت مع حضرتك فيها، اللي هو يبتدي يتناقش معه، وكل ما يتناقش معه بمدة أطول ويبتدي يقرأ له بعض أو يطلع عليه بعض الكلمات المقدسة اللي احنا ممكن نعتقد اللي هي سحرية، اللي هو يبتدي يتمسك بالمعبودات او ينطق اسم المعبوده سخمت او المعبود او محطه في اسره 26، او يبتدي يتكلم عن المعبود اتوم او المعبود تحوت. يعتقد المريض ان هذا الطبيب هو يطلق عليه بعض الكلمات السحريه، لكن هو يتبرك بهذه الكلمات. خلينا نقول يا دكتور محمود ان المصري القديم يعني حقق التوازن بين الروحيات والماديات، التوازن بين الدين والعلم، وبالتالي هي صوره متكامله الحياه للانسان.
بالفعل يا فندم. نعم. استخدم الدين في العلاج. نعم. واستخدم، ممكن احنا عندنا في بعض الكلمات اللي حتى لما بيبقى في الفتره الحاليه لما بندعي للمريض ونقول له بالشفاء، او من الدكتور بيديله العلاج ويكتب له ويقول له بالشفاء، هو بيخلي المريض استقباله لهذا العلاج كنوع من انواع الدعم النفسي والدعم المعنوي. انا اقصد ان الفكره دي يعني ظهرت بشده في الطقوس اللي بيجريها الطبيب، الطقوس مع استخدامه لعلم الطب. كان في ايضا يا دكتور محمود تخصصات، او بمعنى كان هناك تقسيم للاطباء، كان في حاجه اسمها كده رانكينج يعني، او زي التصنيف. حاليا كان الاطباء في طبيب عام، وبعدين طبيب متخصص، وبعدين كبير اطباء، وبعدين رئيس اطباء. يعني كان في فكره التصنيف، وكان الطبيب بيسعى دائما للترقي. نفس الفكره الحاليه الممارس العام والاخصائي والاستشاري وهكذا. على فكره انا سعيد جدا ان انت بجد قاريه كويس جدا عن موضوع الطب، وده على فكره كان من احد التخصصات بتاعتي. انا حاصل على الماجستير في الطب المصري القديم والدكتوراه في الطب المصري القديم. بالفعل كان يوجد تخصصات عند المصريين القدماء، لدرجه ان هيرودوت لما جه مصر كان منبهر بان الاطباء المصريين لكل فرع من الفروع الطب في طبيب متخصص. ما فيش ممارس عام يشتغل على نوع من انواع المرض معينه. حتى لما بيجي نشوف مثلا ان في وصلوا لحاجه دقيقه جدا اللي هي اصابات خلع المفاصل عند قدماء المصريين، وكان مسؤول بيها الطبيب، هو الذي يقوم بهذه العلاجات. حتى امراض العيون اللي ظهرت عندي وبيقوم بيها الدكتور طبيب متخصص في هذا العلاج. حتى امراض النساء، ويمكن لو اتكلمنا عن البرديات الطبيه هنلاقي اللي برديات، هنتكلم على البرديات فيما بعد، بس خلينا برضو في فكره الطبيب ويعني شهره الاطباء وتفوقهم. كان هناك عدد من الاطباء يا فندم يعني اشتهروا بقوه، كانت اسمائهم منقوشه على المعابد. بتذكر عندي نيب امون، عندي نيب امون ده كان موجود. عندي حيث راعي المتخصص في اطباء علاج الامراض الاسنان، وده يمكن هو اول واحد ما عارف ان الذهب ممكن نستخدمه في زراعه اسنان استعاضيه، وان الذهب لا يتم تفاعله مع اللعاب. ايضا عندي كمان اول طبيبه ظهرت عندي في التاريخ المصري القديم وفي العالم كله، هي طبيبه بيس الشت في الاسره السادسه، والمقبره بتاعتها اللي موجوده في سقاره اللي تم تخليدها. وهذه الطبيبه حصلت على لقب ايمي سنو، اللي هي ايمي را سنو، اللي هي وزيره الاطباء في العهد في هذه الفتره كوزيره الاطباء. هذه الطبيبه حصلت على الكثير من الالقاب. عندي كمان اطباء، عندي ملوك. كان في ميريت بتاح، كان في بنثو. هي ميريت بتاح على فكره حصلت على اللقب ولم تمارس الطب. طيب ده تفصيله مهمه. خلي بال حضرتك، يعني ميريت بتاح هي في الاسره الثانيه، فحصلت على الرقم ولم تمارس الطب، وده بيتلخبط. عشان انا بقول لحضرتك اول طبيبه تم تسجيلها بممارستها لمهنه الطب هي الطبيبه بيس الشت، وهي كانت طبيبه متخصصه في امراض النساء وما يسمى حاليا بالصحه العامه. اذا يعني مارست المراه المصريه القديمه مهنه الطب. بالفعل يا فندم. وهي كان كمان على فكره حضرتك كان تستطيع ان تحدد الجنين اللي موجود. هنتكلم عن الكلام ده يا فندم فيما بعد، بس خليني اقول لحضرتك انه من الملفت للنظر بشده وجود تخصصات في مجال الطب. في تخصص للعيون، تخصص للاسنان، تخصص للبطنه، وكان هناك برديات تتحدث عن هذه التخصصات بكل تفاصيلها. طيب تعالوا نتكلم الاول عن برديه ايفرست. عن برديه ايفرست. برديه ايفرست دي انا يعني يمكن كان من احد التخصصات انا قعدت اذاكر فيها او اشتغل فيها 5 سنين هذه البرديه. واثبتنا للعالم كله ان المصري القديم كان متخصص في امراض العيون. لقينا في عندنا 96 وصفه لعلاج 19 مرض من امراض العيون، والنتيجه او المرض العمى اللي هو تلك الامراض مسببه لمرض العمى. واستطعنا ان احنا نتوصل الى بعض الوصفات الطبيه التي يتم العمل بها حتى الان. طيب اول وصفه اللي بنتكلم فيها اللي هو بيتكلم عن الخدوع، اللي هو مرض اللي هو الرمد الحبيبي. طب عالجه ازاي الرمد الحبيبي؟ كان بيدور على اكسيد الرصاص ويبتدي يحط اكسيد الرصاص في حوالين العين على الرموش عشان يعرف ان اكسيد الرصاص هو بيشفي الامراض الجلديه. وبالفعل اثبت حديثا ان اكسيد الرصاص يتم استخدامه في شفاء الامراض الجلديه. طيب عارف كمان عندي اللي فيه مرض اسمه شارو، اللي هو اسمه العشاء الليلي. والعشاء الليلي كتب فيه اللي هو بيتم علاجه في الوصفه 365، وهذه الوصفه مؤكده عن طريق تناول كبده الطور المشويه، ويتم تناولها عن طريق الفم. وبالفعل اثبت حديثا ان كبده الطور تحتوي على فيتامين الف الذي يمتص عن طريق الامعاء الدقيقه، وهي دي وصفه مؤكده، وقال هذه الوصفه مؤكده. طيب عارف تاني كمان اللي فيه عندي برضو بعض الامراض الموجوده عندي زي الكاتاراكت.
عندي كمان مرض موجود زي انقلاب الحافه ده للداخل. نعم. قدر يستخدم اللي هو المازر ميلك للسيده، وخاصه تكون ذكر كده لازم تكون السيده يعني ولد يعني لديها ذكر وليس انثى. نعم. تكون ترضع ذكر. فليه عرفنا بعد كده ان الاحماض الامينيه اللي موجوده في السيده التي ولدت ذكر اقوى من الاحماض الامينيه التي ولدت اللي ذكرت في نعم. الانثى. حتى كمان استخدم العسل في علاج تلك الامراض. نعم. واثبت حديثا ان العسل يقوم بدور الفاكسين او المضاد الحيوي. إذا كان هناك تخصصات عديدة وكان هناك برديات عديدة تتحدث عن هذه التخصصات بالتفصيل. حضرتك ذكرت إحدى هذه البرديات، هناك بردية لندن أيضا، هناك بردية هيرست وبردية سميث. بردية هيرست وإدوين سميث. إدوين سميث كان لها دور كبير جدا، بتقول للناس اللي في فن اللي هو في علم اسمه علم التشريح. حتى هذه البردية ابتدت من الرأس حتى القدمين. حتى كمان هذه البردية تتحدث عن الجراحة وتتحدث ايضا عن اصابات خلع المفاصل عند قدماء المصريين. يمكن من دول 8 حالات استخدمتهم في رساله الماجستير بتاعتي، واثبتنا للعالم كله ان المصريين لديهم تكنيك اسمه يعني اطلق عليه بعد كده تكنيك جوخر في اعاده الكتف الى موضعه الى الطبيعي. هذا التكنيك ظهر عندي في مقبره اسمها مقبره المهندس ايبي وي في دير المدينه في الاقصر. وهذه المقبره لو احنا جبنا بعض الصور اهو ده هنا عندنا امراض العيون. هنا بنشوف الراجل ده برضو هذه التكنيك اللي هو فحص العين ظهر عندي في مقبره ايبي وي في دير المدينه. وبنشوف ان الطبيب الحديث بيعمل نفس الفحص لقاع العين اللي موجود، وبيتم وضع القطرات التي كانت تتكون من بعض الملح الصوديوم للكفاح لمكافحه او القضاء على البكتيريا والفيروسات. وايضا يوجد فيها برضو بعض القطرات التي تحتوي على محلول العسل للقضاء على البكتيريا والكفاح ومكافحه الامراض. بنشوف في تكنيك تاني موجود برضو اللي هو التكنيك جوخر اللي هو اعاده الكتف. اهو دي البرديه ديت من المنظر ده. بنشوف فوق خالص كده واحد موجود بيحاول يرجع الكتف لمكانه الاساسي. وهنا في الجنب تحت هنا واحد بيعمل فحص العين. لما جينا بصينا ان المصريين كان عندهم تخصص اسمه تخصص خلع المفاصل، علاج خلع المفاصل، ربطناه ببرديه ادوين سميث اللي احنا اتكلمنا عليها، وطلعنا عندنا اللي فيه 8 حالات موجوده في البرديه. وشفنا المرض الثانيه اللي هو الطبيب متخصص. طب ما كان ممكن جاب نفس الطبيب وحطه في نفس المشهد فوق، وهو عالج الاصابات خلع المفاصل وعالج خلع امراض العيون. لا، هو عمل فصل بين ده عشان يقول اللي فيه اطباء متخصصين. لما جينا شفنا هنا في امراض العيون لقينا 96 وصفه بتعالج زي ما قلت لحضرتك من 19 ل 20 مرض. هنا موجود. حتى هنا عندنا كمان عندي كمان اطباء الجهاز الهضمي. وهنا في فن التشريح هنا بنلاقيه بيجيب كل قطعه من الجسم او كل عضو من اعضاء الجسم ويبتدي يكتب اسمه. حتى الكلى اطلق عليها كلمه جيجي اللي هي بيت الماء. علشان كده لما كان في التحنيط ما كانش يطلع القلب اللي هو كان اسم القلب اب، وما كانش يطلع الكلى. طيب القلب عشان هو بيتحط في يعني ميزان المحاكمه في المحاكمه المقدسه اللي بتعملها المعبوده معت ومعها زوجها المعبود تحوت. طب الكلى موجوده ليه؟ الكلى فضلت موجوده علشان ديت هي الخاصه ببيت الماء. فبيت الروح وبيت الماء سوف يعود اليهم الحياه مره اخرى ويعود الانسان لحياته مره اخرى. لما نيجي بنشوف في بعض الصور اللي موجوده عندنا برضو بنشوف هو بيشرح هنا. شوفي حضرتك الصوره هنا ديت بيشرح كل اعضاء جسم الانسان وكتب كل اسم باسم اللغه المصريه القديمه. هو نفس الوضع التشريحي لبعض الاجزاء الجسم الانسان اللي بيتم تدريسه دلوقتي في اول ما بالطالب بيخش كليه الطب ويتم يدرس له اسماء اعضاء جسم الانسان عن طريق هذا الوضع التشريحي. نعم. من بين يا دكتور محمود من بين كل هذه التخصصات اللي حضرتك تحدثت عنها بيبقى طب النساء يعني له وضع خاص. يمكن ده بيعكس يعني اهتمام المصري القديم بالمراه، واحنا في شهر مارس شهر المراه، والحقيقه يعني انعكس هذا الاهتمام بشده على طب النساء، واهتمت المصري القديم بالنساء وصحه المراه. وبالتالي عايزين تفاصيل بقى هذا الطب بالتحديد يا فندم. طيب اولا كانت السيده المصريه كان لها دور كبير جدا في بناء الحضاره المصريه، حتى ان المصريين كانوا يطلقون على السيده المصريه هي شريكه الاله في صنع الانسان، لان طبعا المصري القديم ما كانش بيعرف دوره الفسيولوجي في عمليه الانجاب، فكان بيفاجئ اللي في طفل موجود جنبه. طيب اولا في برديه اسمها برديه لاهون اهتمت بصحه النساء عند المصريين القدماء. بيطلق عليها في الاجانب بيطلقوا عليها برديه كاهون، وهي لا يطلق عليها برديه لاهون، وهي تم اكتشافها سنه 1820 في مدينه لاهون بمحافظه الفيوم. وهذه البرديه بتشرح ازاي
اكشف اذا كان هذه المراه ممكن اللي هي تكون مستعديه للحمل او مش مستعديه للحمل عن طريق الاقماع المهبليه. كان بيقوم بصناعتها بعملها عن طريق الثوم، ويتم وضعها في الرحم. اذا ظهر رائحة الثوم من الفم فسوف في المرأة سوف تكون على استعداد للحمل. طيب ما هي عارف كده ازاي؟ عارف اللي قناة فلوب مش ما فيش فيها اي انسداد، وممكن القنوات التناسلية سليمة الحمل فبتطلع الرائحة عن طريق الفم. وقدر كمان يعرف اذا كان السيدة ديت هتبقى عاقر او مش هتبقى او هتخلف. وقدر كمان يقدر يحدد الجنين اللي موجود في رحم السيدة. كان بيجيب سلتين، سله فيها قمح وسله فيها شعير. اذا كان القمح طلع الاول يبقى هي السيده، يبقى كده. اذا كان طلع الشعير يبقى عندها يبقى ولد. يبقى ده قدر يعرف حتى لو بيديها بيفضل مثلا اكتر من اسبوعين 3 لم ينبت الشعير او ينبت القمح، فهذه السيدة ما فيش حمل موجود، وهذه السيدة تعاني من بعض المشاكل الصحية. اللي بيبتدي بعد كده ممكن يستخدم الخروب في عمل غسيل الغسول المهبلي. هنتكلم يا فندم على علمهم الكبير بالأدوية فيما بعد، ولكن كان في حاجة كمان اسمها كرسي الولادة. كرسي الولادة ده يعني هقول ايه، كان بالنسبة لهم او بالنسبة لنا اختراع الحقيقة. يعني كانوا بيسهل عملية الولادة بشدة، وكان في عناية بالمرأة يعني قبل وبعد الولادة، فترة أسبوعين بالتحديد بعد الولادة حتى يتجنبوا فكرة النفاث وهكذا. طيب عندنا باهتمام بصحة المرأة قبل الولادة وبعد الولادة. كان عندنا غرف اسمها غرف المميز أو غرف الولادة، وديت كانت موجودة في المعابد، واحنا نقلنا الفكرة ديت عندنا في البيوت. لو حضرتك رحتي البيوت عندنا في الأرياف هتلاقي في أوضة اسمها المقعد، دي موجودة كانوا بيوضع فيها المرأة قبل الولادة بأسبوعين. طيب بيقوموا بيعملوا إيه عشان يعرفوا يعني يخافوا على امراض او مفيش امراض تنتشر تعدي المراه او تعدي الطفل؟ يقوموا جايبين ملح نطرون ويقوموا رشينه في اركان الاوضه. ده عباره عن تطهير والقضاء على اي جراثيم، ويكونوا متاكدين ان في مراه واحده بس او حد واحد بس هو اللي هيخش على هذه السيده، ومتاكدوا عند دخوله او خروجه يقوم بغسل ايده وقبله وبعد الخروج. طيب بيبتدي تقعد على كرسي الولاده في اللحظات اللي موجوده، وزي ما بنقول الدايه بتبقى موجوده او الطبيبه الخاصه بامراض النساء بتبقى موجوده. وعرفوا ان الوضع الفسيولوجي للطفل هيكون مثلا نزوله بالراس او هو عنده مشكله في الوضع الفسيولوجي الخاص به، فبيقوموا بمساعده بالضغط على يعني رحم المراه واستعداد المريض استعداد الطفل ووضعه في الوضع الطبيعي. حتى اذا قامت وضعت المراه برضه بتفضل عندنا تحت العنايه في هذه الغرفه او بيت الولاده اسبوعين برضه للتاكد ان هذا الطفل بصحه جدا. حتى كمان الطفل بيقوموا عاملين له حاجه ثانيه. على وشك السؤال، هم اهتموا كثيرا بصحه المراه يا فندم، حتى هم يعني اهتموا بوسائل تنظيم الاسره على سبيل المثال، ولكن السؤال هل اهتموا بصحه الطفل كما اهتموا بصحه المراه؟ بالفعل. خلي بال حضرتك، لما الطفل بالنسبه لهم هو لو طفل ملكي هو اللي هيبقى الملك او هيبقى الاله، فطبعا كان لابد من اختبار المازر ميلك او اللبن اللي سوف يقوم باسترضاعه هذا الطفل. طيب افرضي حضرتك ان الام مش مستعديه للارضاع، بيقوموا جايبين اللي هي المرضعات ويقوموا عاملين اختبار للجوده لهذا اللبن. اذا كان اللبن رائحته رائحه الخروب فهذا اللبن الجوده بتاعته جوده متميزه. اذ لم يكن هذا اللبن في رائحته مثل الخروب فهذه السيده او هذه المرضعه لا تستطيع ان ترضع الطفل. وبعد كده بنبتدي ونشوف ان الطفل بعد كده بيبتدي تربيته على الصحه الجسمانيه، يبتدي يعلم. اول ما يبتدي الطفل يوصل لسن ال3 سنين وال4 سنين يعلموه مهارات الجري، يبتدوا يعلموه بعد لما يوصل لمرحله اليافع او مرحله الصبا يبتدوا يعلموه مهارات الرياضه، القتال والالعاب الرياضيه المختلفه. حتى كمان كان بيتم تمييز الطفل عن الشاب البالغ عن طريق وضع قطعه من الشعر، خصله من الشعر بجانب بالراس. فاذا بلغ الطفل تم ازاله هذه الخصله. لكن كان عندنا في حاجه ممكن احنا ما كناش مش حابينها في الفتره دي. عندما يبلغ الطفل
كان لابد ان يتزوج الطفل حتى لو وصل لسن 9 سنين وتم البلوغ، فكان بيتزوج على طول. يمكن احنا شفناها في حاله بتاعه توت عنخ امون. وكمان كان بيبقى موجود عندي عمليه اللي هي اقوى، اللي هي العمليه الجراحيه الخاصه بعمليه الختان عند الذكور. اللي هي طبعا هي من للتاكد من الطهاره وبلوغ هذا الطفل ايضا، وتساعد على الانجاب. وهذه العمليه الجراحيه تم ذكرها في مقبره الوزير عنخ ماهور في الاسره السادسه في سقاره. اذا برع الطبيب المصري القديم في طب المراه وفي طب الطفل. خلينا ناخذ فاصل ونعود لاستكمال الحوار مع حضرتك مشاهدينا الى هذا الفاصل.